ها واحد السلام عليكم اختي يا صاحبتي اموينتي، اكيد دايرين لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانين؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو وانتم بأتم الصحة والسلامة يا ربي. جوج باكوات اختي معايا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد بمناسبة مشترياتي من الموقع ديال شاين. بطبيعة الحال كما قلت لكم بان الموقع ديال شاين دايرين تخفيضات ديال 5 ناقص 75%، يعني في هاد الوقيته ديال راس السنه. واللي بغات تشري شي حاجة كما قلت لكم انتهز الفرصة اختي، راه الاثمنه راه ما نقول لكمش عليها البنات. نبداو على بركة الله. المهم انت سيدتي، انت اختي، انت امي العزيزه، هاد ال pack هذا خاص بك انت. يعني حنا النساء كنبغيو الحقائب النسائيه، كنبغيو يعني الصيكان وداكشي، خصوصا دابا مع الوقيته ديال راس العام، وكنبغيو نخرجوا، كنبغيو نسافروا، كنبغيو نمشيو ندوزو مثلا نقولوا راسنا في بلاصه. ولكن كاينه اللي مثلا كيكون عندها عطله كتبغي تنتهز الفرصة ان هاد الوقيته ديال راس العام تسافر فيها وتخرج فيها وداكشي. جبت اختي واحد الصويكات، واحد الصويكات يا اختي، غادي تقولي لي سيري خديجة الله يعطيك ما صحيحتك. انا كنقولها لك اختي وكنعاودها لك في هذا الفيديو. نبداو على بركة الله. قبل ما نبداو غنصحح لكم المفهوم. اي حاجة شفتوها معايا في هذا الفيديو غادي تلقاوها في صندوق الوصف. في كاين صندوق الوصف، كاين في العنوان. اي حاجة شفتوها معايا غادي تلقاو ال code coupon ديالها هنايا والكود ديال ريت الشركة ديالها هنا. يعني بهذا ال compte، بهذا الكود، ماشي كود، هذا الكود كيخول لك ان يكون عندك ناقص 75% الا شريتي من الموقع ديال شين وخدمتي هذا ديالي انا. OK حبيبتي، OK. كتعجبني هاد القبيه هذه، دي اصلا بيجامه ولكن استغليتها في الخروج يعني ناسبتني الصراحة البنات. allora نبداو على بركة الله. باش نبداو البنات بالصبابط ولا نبداو بالصيكان؟ اشنو بان ليكم؟ المهم انا غنحل هاد ال pack هذا نشوف اختي صندوق العجائب شنو فيه. نبداو على بركة الله. المهم اول حاجة، انا نتوما عارفيني كنموت وكنحماق على السبرديلات يا اختي. السبرديله ها هي راني لابساها البنات، حاجة يا اختي السبرديله راه ما كتخطانيش. راه شوفي راه دابا عاد وليت كنلبس les bottes، كنلبس mocassins، اما في الاول راه كنت السبرديله كنجري لبنى السريعه. عرفتوا لبنى السريعه؟ الجيل ديال الثمانينات عاقلين على لبنى السريعه؟ كتبوا لي في كومونتيرات. توصلت اختي بهاد السبرديله الاكثر من رائعه، واعرة البنات، كتحمقني وفيها الالوان البنات، يعني فيها عده الوان. ما تديوش لي على الصوت راني ملاحة، كنت كنبرح. المهم اختي شوفي ليا هاد السبرديله العجيبة الرائعة والاكثر من رائعه، غزاله يا البنات، فن، كتحمق، واعرة واعرة واعره. كتجي فيها هاد الوريدات هادو من الخلف السمينه ديالتها هكا، وكتجي بحال هكا. وانا كيعجبني هاد ال style هذا في السبرديله، حمقتني حمقتني حمقتني. غتلقاوني حاطه لكم الصورة هنايا والثمن تحتها، ولكن خدمتي ال code promo ديالي لهنايا غتنقص لك ناقص 75% من الثمن ديال هاد السبرديله. عرفتوا البنات، معايا لا تغديت وكون عا شي غدا تغديت، يعني جوج غيمات. هذا هو المشكل ديال التكميم، عرفتي ملي كتاكلي يعني كتبغي ديك l'aria تخرج والمعده صغيرة ما كتلقاش منين تخرج، تتعذبي. ولكن الحمد لله على كل حال. كما قلت لكم هاد السبرديله حمقات، عجبتني بزاف. ندوز معاكم اختي السبرديله الثانية. المهم pack فيه سبرديلات و pack فيه الصيكان، فيه les bourses. اوي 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 يا خديجه، اش هاد الشيء خديجه، اش هاد الشيء في الشواري؟ شوفوا لي الاديداس اختي، وبنفس style ديال السبرديله اللي وريتكم دابا. ناري حمقتني هادي. شوفوا لي البنات كي دايرة، نفس style، حتى هي السمينه ديالها جاية بحال هكا وطالعه من الخلف، كتجي بحال هكا. كيعجبني هاد style هذا بحال هكا في السبرديله، بحال الشكل ديال اديداس، ولكن واعرة واعرة. اثمنه البنات، قسما بالله الاثمنه هابطين حتى الارض في الموقع ديال شاين. عاد زيدي الا خدمتي ال code promo، والله القسم الا اثمنه top، اثمنه واعرين البنات. الصراحة ما عندي ما نقول، هاد الايام راه دايرين الرباخه. واختي شوفي لي هادي، راح الله يا اختي، شوفي لي هادي، قولوا لي واش هادي الذوق ولا ما عنديش ولا نمشي نتكمش. هادي اختي بحال اللي وريتكم دابا في الكحل، ولكن هادي في ال marron بارد وفي البيج، ولكن راهم واعرين البنات. راه انا اللي شاداهم دابا. شوفوا لي ال style ديالها كي داير، واو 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 واو، واعرة واعرة واعره. هاد السبرديلات خديت لهم حتى الصيكان ديالهم باش تعرفوا الدماغ راه كيخدم مرة مره. قولوا لي كي جاتكم هادي؟ هادي واعره، هادي حتى هي فنه، هادي في البيج يعني وفي ال marron بارد، واعرة واعره. كما قلت لكم غتلقاو الصورة وغتلقاو الثمن لتحت، ولكن الثمن اللي كاين فيها دابا هنايا راه كتقدري بعض الخطرات تدخلي للموقع ديال شاين كتلقايه ناقص، يعني هما يعني كل ساعة كيديروا التخفيضات كل ساعه، خصوصا هاد الوقيته هادي. انا راني تقديت، يعني انا دايرة معكم هذه ك publicité، ولكن انا تقديت بفلوسي، راه كنتسنى غير في ال pack امتى يجيني. يعني ملي شفت ان بزاف الحوايج يعني هبطوا لهم الثمن حتى للارض، انتهزوا الفرصة البنات والله. وندوز معكم اختي السبرديله الرابعه. السبرديله الرابعة هذه في ال grenat البنات، خديت ثلاثة واحد ال sac ديالها اختي. تبرعت انا سبرديلات، ها هاي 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 هاي، الا خديتيش راه ما بقاتش ساهله. ايوا ضربوا لي على السبرديله كيفاش دايره، ضربوا لي اختي على الذوق ديالي، قولوا لي كيفاش داير. شوفي لي السبرديله كيفاش دايره، واو حبيتها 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 حبيتها. انا من عشاق السبرديله، كنموت على السبرديله وكنرتاح في السبرديله. تقدري تلقايني لابسه ال classe الفوق و sport لتحت، علاش؟ حيت عزيزه عليا السبرديله. شوفوا ليا هذه في ال grenat وفيها يعني جوج تلوينات في السيوره، واعرة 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 واعرة. هذه خديت ليها ال sac، كيما كل سبرديله راه عندها ال sac ديالها. انا غنوريكم الصيكان حتى هما. OK وندوز معاكم اختي، ندوزو للصيكان ياك البنات. OK ندوزو اختي لل sac الاول، هاد ال pack بلاتي نشوفو اشنو كاين. هذا ال sac تا هو، ندوزو اختي ال sac الاول اللي عليه العول. صبري اختي صبري صبري، خليك معايا ما تزابيش. راه احسن شعور عندي هي هاد الحلة ملي كيوصل شي pack عندي كيف ما بغى يكون منين ما جاي، كتعجبني ديك الحله. ايوا شوفي ليا يا اختي ال sac كي داير، واو يا سلام سلم، veramente الصورة راه ما كتعطيش الحاجة الحق ديالها. veramente فيها جوج سميطات، سميطه ديال classe وسميطه الا بغيتي تلبسيه sport، ولكن راه واعر البنات والله تقاصح وصحيح. شوفوا ليا كي داير ال sac، واعر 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 واعر. هذا كنقول غنلبسو مع السبرديله اللي فيها ال marron بارد والبيج، كاينه ولا ما كايناش؟ هذا واعر، حبيتو هذا عجبني بزاف. واخا كنبيع السيكان ولكن ال sac كيفرق من sac ل sac، نقولها لكم. يعني كاين بعض الخطرات السيكان كتكون فيهم تما شي ميزة زوينه. ويتي اختي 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 اختي، هاي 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 عليا، هاي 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 عليا، راني تمجهدت اختي، راني تمجهدت اختي، راني تمجهدت صحيبتي. شوفي ليا ال sac في ال marron، لا لا لا، شوفي هانتي اختي، شوفي ليا الصويب كي داير. شوفي لي الخدمة كي دايرة، واعر هذا، واعر cute وصغيور وزوين وحلو. يعني مش هذا ما تقوليش زعما غنهز فيه السكاته والرضاعه وطاطا، non non non، هذا اختي غادي السويرتات ديال الطوموبيل وال bancomat والتليفون صافي. شوفي ليا والله حتى واعر البنات، والله العظيم، واخا بلا ما نحلف لكم والله العظيم الا واعر. عرفتي حلو حتى هو، حبيته حتى هو اختي حبيته. هذه اختي حتى هي demandيتها. هذه braccialetto، هذه واحد ال gourmette فيها قليب غزاله واعره، فيها قليب وفيها داك الحجيرات، كتجي على هذا الشكل هذا. دابا نشاركها معاكم، كتجي بحال هكا واعرة، حبيتها حبيتها. وخديت اختي هاد ال braceletات حتى هما لقيتهم sconto. الا قلت لكم الثمن ديالهم، المهم انا فاش خديتهم كانوا دايرين تقريبا شي 4 اورو، الا كانوا باقيين دايرينها الله اعلم. المهم غتشوفوا الثمن ديالها هنايا بطبيعة الحال. الصورة كيجيوك ثلاثة اختي، كيجيوك ثلاثة ديال ال braccialetti. كاين هذا وهادو، هادو زوينين البنات. هذا ديال المسمار شتي، وهذا كيجي بحال هكا، وهذا اختي فيه هاد الوريضات. المهم الصورة راه غادي تشوفوا كيفاش كيجي واعر، والله الا واعر. ندوز معكم اختي ال pack الثاني اللي فيه حتى هو تتمة ديال السركان. كما قلت لكم هاد ال pack هذا خديت فيه فقط السبرديله وال sac. شوفي انا راني مصدومه، انا مصدومة البنات قسما بالله، بلا ما نحلف لكم والله. عرفتي القصوحيه اللي قاصحين هاد الصيكان، شوف كيفاش هذا واصل دايرين لي غير sachet يعني في l'emballage، راكم عارفين مع ال spedizione. ورغم ذلك شوفوا لي ال sac والله حتى باقي واقف بال sachet ديالته. ويتي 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 ويتي، هذا هو اللي قلت لكم غنلبسو مع السبرديله الكرونه. بلاتي غنلبسو مع هادي اختي، يعني ضربت عليه، ضربت على ال sac، قلت صافي شي حاجة assortie. هادو البنات راه تيتحيدوا، هادو حيدوهم باش نتوما يبان لكم ال sac كيفاش داير. حبيتو حبيتو، شوفوا لي حبيتو يا البنات والله واعر واعر واعر، فنيون cute يا اختي، والله الا cute. تهلاي ليا في راسك وفرحي براسك وتقداي وشري. المهم فيه السميطه ديالته كيجي بحال هكا من الداخل، ولكن راه يا سلام يا سلام سلم، واعر. عجبني هذا، عجبني بزاف. غنبقى نقول لكم كل، حيت فعلا كل sac تينسي الاخر، كل sac تينسيكم في الاخر. شوفوا لي la qualità كي دايرة، واو veramente انا راني مصدومه. وخديت بطبيعة الحال هادو ديال الخروج، ديال كانت عندك شي مناسبه، كنت خارجه مع صحيبتي، خارجه مع راجلي، مع وليداتي، ولكن ضروري غنفكر لوليداتي شي حاجة اللي خصني تكون عندي ال sac فيها على الاقل كيهز شي حاجة اكثر. هذا اختي خديته على قبل السبرديله اللي في الكحل اللي بحال الاديداس، هو sac وفي نفس الوقت يعني بورصة كبيرة كتقدري تهزي فيها اي حاجة على حسابيت اللي عندك وليداتك. كيجي حتى هو بالصمطه ديالته. المهم انا اي sac شفتوه معايا ولا اي حاجة شفتوها معايا غنكون déjà حاطه لكم الصورة هنايا. كيجي بحال هكا، هذا توبه البنات ديال قطيفة، ها هو كيجي بحال هكا. لانني انا ضروري خصني، واخا عندي ال sac ديال الانسولينا وديال l'appareil ديال امير، ولكن ضروري خصني sac اللي يكون كيقدر يهز ليا ال réserve، يعني ضروري تكون عندي حاجة زايده. هذا حتى هو حبيته كما قلت لكم، هذا غادي يكون. بلاتي، هذا كتسديه بحال هكا، شتي كتسديه بهذا ال style هذا. هذا خديتو على قبل هادي، شفتو والله تا واعر. يعني والثوب يعني تقدري تخشيه في lavatrice تصبنيه ما توقع ليه والو. دوز معاكم اختي لهاد la bourse حتى هي. انا اللي عجبني واخا l'emballage وداك الشيء. اش هادشي اخويتي، اش هادشي؟ شوفوا لي ال nounours، ماي اي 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 اي. لا لا اختي، لا لا اختي، لا لا اختي، لا لا اختي، هادشي بزاف عليا. المهم اختي راني كنت كنصور معكم تطاح لي التليفون من الفوق الارض، جاب الله ما وقعت لي حتى شي حاجه. نكمل معكم اختي في هاد la bourse هادي اللي وصلتني بال nounours ديالها. حبيبتي شوفي ليا ستيوت ياك. المهم هادي البنات غادي تلقاو الصورة حاطه لكم هنايا، حتى هي كتجي واعرة يا البنات، كتجي بحال هاد الشكل. السميطه ديالتها هي هادي، كتحمق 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 كتحمق، فن فن هاد la bourse هادي. شوفوا لي حتى الشكل ديالها، شوفوا الشكل ديالها كيفاش داير، والله الا واعره. انا بعدا عجباتني، انا بعدا حمقاتني. المهم اختي غصوري معايا وصافي، والله الا كنت كنصور لكم دابا وطاح لي عاوتاني التليفون. المهم نكمل معاكم. كاينه هاد la bourse هادي حتى هي في البيج، هادي خديتها مع ديك السبرديله اللي في الابيض، اللي في البيج وفي ال marron بارد، حتى هي بحالها بحال الكحله اللي وريتكم دابا، يعني كبيرة وديال الثوب، يعني تقدري تهزي فيها كثر حوايج كثر، فيها الصمته ديالتها عريضة. بطبيعة الحال غادي نكونوا حاطين لكم انايا الصورة هنايا. كتجي بحال هكا، كتسديها بحال هكا، هذه كتخدم حتى في السفر وحتى في اي حاجه، ولكن انايا demandيتها على حساب هاد السبرديله هادي باش تجي assortie معاها. هانتوما كتشوفوا اللون يعني مشابه ليها، فهمتوا دابا؟ عرفتوا علاش كنهضر؟ ندوز معكم اختي، باقي تبارك الله، ويلي شحال ديال السكن عزلت كاع ما رديت البال. شوفي ليا عرفتي بانت ليا بحال الله هادي، لاحظتوها؟ سبحان الله، والله الا بانت ليا بحال الله. واو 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 يا اختاه، واو. شوفي ليا هادي كي دايرة، هادي غادي تجي مع شي les bottes صراحة. هاد la bourse هادي غتجي مع شي les bottes فاعل، وهادي ما كتبغيش تهز تراكولا ولا non، كتبغي تهز هكا بالليد. هادي زوينة، هادي حتى هي راه فيها الصمته ديالها. شوف الصمته ديالها، تويشيات، ما عندي ما نقول. المهم البنات انا راه كنهضر معاكم وربي شاهد عليا، راه لو كان تشدوهم بيديكم وتعرفوا la qualité كيفاش دايرة. واللي صدمني اكثر ان الثمن ديالهم يعني رخيص، يعني ما قلتش انا غادي يجيو في هاد la qualité هادي. شوف كي داير واعر، والله حتى واعر. ندوز معاكم اختي هاد la bourse حتى هي تبارك الله باش يعجبوك، يعني قاصحين. هادي حتى هي في ال noir. يا سلام يا سلام يا سلام سلم، يا سلام سلم. شوفي لي ال sac اختي كي داير، هذا تا هو واعر، هذا تا هو ناضي كناضي، تا هو غتكون فيه السلطة ديالته. ها هي، هذا تا هو واعر. شوفي كي داير، حبيته هذا، حبيته زوين زوين زوين. حتى هذا يجي عندي واحد ال mocassin brillanté يجي معاه، حتى هو فيه ال doré، انا غنلبسو غنوريه لكم. حتى هو واعر، حبيت هاد la bourse هادي، magnifique magnifique، خلاتها مولاتها. واخر sac معنا في هاد الفيديو. ويتي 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 وختامها مسك. الله يا ربي، الله الله يا ربي الله، قلبي ضرني، قلبي ضرني اختي، قلبي ضرني. قولوا ما شاء الله البنات، قولوا ما شاء الله. شوفوا ليا la bourse كي دايرة. شوفوا ماشي اول مرة تنتقدى la bourse من الموقع ديال شين، وماشي اول مرة تلبس من عندهم السبرديله ولا تلبس من عندهم شين. في كل مرة كنتصدم veramente. راه شوفوا راه الموقع ديال شين عالم، بحر، بحر بوحدو، ولكن انت اللي كتختاري، انت اللي كتعزلي. ولكن راه شوفي الا عجبك هادشي كامل اللي اختاريت غادي تلقايه اختي في صندوق الوصف، غتلقايه في العنوان، اي حاجة غتلقاي ال link ديالها، وانا الثمن راه déjà تنحطو لك هنا. ولكن راكي الا دخلتي من صندوق الوصف كتقدري تلقاي الثمن نقصوا منه، وعاد زيدي الا خدمتي هذا ال code coupon ديالي اولا الكود ديالي الشركة راه عندك حتى هو النقص فيه. بزاف الناس كيقولوا لي خديجة فين غادي نلقاو فين نكتبوا الكوبون اولا التخفيض. البنات راكم ملي كتكملوا المراحل ديال التقديه كيقولوا لكم كتبوا العنوان ديالكم، كيقولوا لكم حطوا la carte ديالكم، يعني تحطوا ال série ديال la carte. كيقولوا لك يعني من بعد ما كتكوني انت اختاريتي الميزورات والالوان والطايات كيقولوا لك confirmer على هادشي اللي خديتي وتتبقاي دوزي. كاين واحد ال liste كتهبطي معاها لتحت كتلقاي code coupon اولا code sconto، كتوركي عليه. ملي كتوركي عليه كتكتبي هذا اختي اللي حاطها لك انايا هنايا، صافي.